السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جايبة وصفة كوكيز حبوب القهوة. الوصفة دي مميزة جدا، والبسكوت خفيف نقدر نفطر بيه، نتعشى بيه، ناخده سناكس ما بين الوجبات. طيب ندخل على المقادير. نصف كوب سكر بودر، نصف كوب زبدة، وممكن نضع عليه معلقتين زيت ذرة، بيضة، ربع معلقة صغيرة فانيليا، كوب ونصف دقيق، معلقة كبيرة كاكاو، معلقة كبيرة قهوة سريعة التحضير نسكافيه، معلقة صغيرة نشا الذرة اللي هي النشا، معلقة صغيرة بيكنج باودر أو كيس. طيب في بعض بس الملاحظات كده عايزة أقولها لكم. أنا ممكن جدا أحط بدل المعلقة الكبيرة لقهوة، ممكن أحط مكانها مثلا أي نوع من أنواع البن اللي أنا بيعجبني، اسبريسو، أي نوع مش هتفرق. تمام. طيب ندخل على الطريقة. بالنسبة للطريقة طبعا أنا هحط كل المكونات اللي هي بودر اللي هي جافة مع بعض، وهقلبهم مع بعض كده. تمام. تقليبة كويسة. واسيبهم على جنب، اللي هم الدقيق والكاكاو والقهوة، لا بلاش القهوة، الدقيق والكاكاو والنشا والبيكنج باودر. طيب حطيتهم على جنب، اعمل ايه؟ اجيب معلقة القهوة اللي انا جايباها واحطها في معلقة مية دافية او فترة، واقلبها كويس، مش سخنة علشان ما تبوظش العجينة. اقلبها كويس واسيبها على جنب. اجيب بقى في العجان او بايدي او بخلاط يدوي براحتي، احط السكر مع الزبدة مع الزيت واقلب كويس لحد ما يمتزجوا تماما. بعدها احط البيضة. طيب وضعت البيضة، احط مع البيضة طبعا معلقة صغيرة فانيليا. خلصت التقليبة كويس جدا، هبدأ اضيف معلقة القهوة اللي انا قلت دوبتها بره مع معلقة المية. ابدأ بقى اظبط الخليط كويس جدا والعجينة لحد ما تبقى متماسكة. خلي بالكم لو العجينة ناشفة قوي قوي ومتشققة كده، لا نضيف شوية سمنة تطريها شوية او زبدة. طيب لو العجينة سايبة خالص ومش قادرة امسكها في ايدي كده، حسيت انها ناعمة جدا، هقوم ضيفة لها معلقتين دقيق كمان. طيب انا خلصت كده خلاص العجينة وبقت تمام. هبدأ اريحها لمدة ساعة، وممكن على فكرة يعني مش شرط تكون في التلاجة، يعني انا بس هحفظها لمدة ساعة كده عشان تتماسك. بعد كده هبدأ أشكل الحبات ديت. أولا أنا بعملها كور صغيرة كده زي حبة الجوز أو العين الجمل. خلاص، وبقوم جايباها باستطالة شوية صغيرين بعد ما دورتها كده زي صباع كفتة الصغنن خالص. تمام. طيب زي صورة القهوة اللي احنا شايفينها قدامنا. وبعدين هحطهم على الصاج بتاعتي او اللي هو اللي انا هخبز فيه، صينية الخبيز. ويستحسن اكون حاطة تحتها ورق زبدة، وهسيب مسافات ما بين كل بسكوتة وبسكوتة. طيب انا خلصت كده الكمية. هعمل ايه؟ هقوم جايبة معلقة، المعلقة ديت بالحرف بتاعها كده هقوم عاملاها في النص شق صغير او خط صغير لتحت، واضغط لتحت شوية علشان اطلع شكل حبة القهوة اللي انتوا عارفينه. تمام. خلصت التشكيل. هحط الصينية بتاعت الخبز ديت في التلاجة لو قدرت لمدة ربع تلت ساعة. طيب مش في التلاجة، هسيبها بره برضو نص ساعة ترتاح. تمام. هقوم مشغلة الفرن على درجة حرارة متوسطة 180 أو 200 في الرف الوسطاني. تمام. وأحط عليه أو أدخل البسكوت الفرن ربع تلت ساعة بالكتير، وابدأ الاحظ ان هو استوى، هطفي عليه. طيب عندي كم ملحوظة. اولا ما المسش البسكوتة بسرعة جدا اول ما اسويها، اسيبها بس 5 دقايق كده علشان ما تفرولش او تتفتفت، وعشان كمان اقدر اشيلها. خلاص كده تمام. فات 5 دقايق او مطلعة البسكوت وارصه بالهنا والشفا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، وصفة مميزة جدا من قناتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.